بان الناس اللي غادي نشتغل معاهم غيكون في واحد اللون مغاير للون الشعبي والمغربي، غيكون لون شعبي مصري، يعني عمل بيني وبين الناس ديال مصر، وان شاء الله غادي يكون هنا في المغرب وغيكون الكليب ديالو هنا في المغرب. وبطبيعة الحال دائما كنهزوا الراية المغربية ديالنا في جميع البلدان العالميه. وبطبيعة الحال انا ليا كنتي في اللجنه، وبطبيعة الحال ليا الشرف انها تقدم لي هذه الشهادة وتحضر معايا اليوم في هذا الحفل هذا، وشكرا لها بزاف، وتحية كبيرة لخويا سعيد عزه اذاعه. تبارك الله عليك. شكرا السادة، هي الأسرة الفنية بطبيعة الحال، ولا كلنا يتذكر المرحوم الفنان الكبير سعد مولا الزياتي، يعني اللي أعطى الكثير في المجال الفني المغربي، وكذلك ساهم بلمساته في مجموعة بان الناس اللي غادي نشتغل معاهم غيكون في واحد اللون مغاير للون الشعبي والمغربي، غيكون لون شعبي مصري، يعني عمل بيني وبين الناس ديال مصر، وان شاء الله غادي يكون هنا في المغرب وغيكون الكليب ديالو هنا في المغرب. وبطبيعة الحال دائما كنهزوا الراية المغربية ديالنا في جميع البلدان العالميه.